وبركاته. اليوم راح نبداو la programmation ونهضروا على la bobine ونشوفوا la différence ما بين bobine normale و bobine set et reset. هادو les instructions راح تلقاوهم ولا تخدموا بهم في كامل les projets. راح نفتحوا logiciel TIA Portal ونشوفوا كيفاش يخدموا، و à la fin نديرو un petit exercice باش تفهموا bien الخدمه تاعهم. Alors هنايا نفتحوا logiciel تاعنا. المهم الفيديو اللي فات درنا la configuration، درنا كيفاش نكريو un projet وكيفاش نسوفغارديو et tout. Donc هذا le même projet اللي خدمنا به الحلقه اللي فاتت راح نخدم به اليوم. راح نزيد هنايا des tags باش نخدم بهم، اللي هما par exemple M1، l'adressage تاعهم راهي input 0.0. انا راح نبدلهم M. هذه هنايا كما راكم تشوفوا عندنا trois types: عندنا U، عندنا Q، وعندنا M. I معناتها input، Q output، وال M mémoire. هذا ال mémoire دا يجي داخل في l'automate، هذا تخدم به غير داخل في l'automate، ماهوش كيما نقولو حنا entrée ولا sortie physique. Donc نسيو نخدمو بهم ونشوفو. هنايا M 0.0، نزيدو نسميه بوبين اللي هي تكون M 0.1. Donc نشوفو un exemple صغير. هنايا نديرو contact NO، نزيدو نديرو bobine normale. هنايا M1، هنايا la bobine تاعها 0. كيما راكم تشوفو هنايا نديرو la simulation تاعنا. Voilà, c'est bon. Changer programme. C'est bon. ندخلو en ligne. Run. No. Voilà. هنايا ال contact تاعنا راهو ouvert، يولي un، يعني fermé، la bobine تكسيتا. نعاود نحيه تنحى، ما كانش un maintien ولا حاجة تخلي لي la bobine تاعي active. Mais دوكا نسميو la bobine نبدلوها تولي set. شوفو هنايا par exemple واش راح يصير. هنايا سيو كي تموديفو ال programme روحو offline، لو عندكم PC ضعيف شويه. شوف كي درنا set هنايا نديرو هادي un كيما ما يصرا والو، mais هنايا كي نديرو zéro la bobine تاعنا راح تبقى set، يعني راح تبقى active. Donc حنايا باش نرجعوها normale، يعني نديزاكتيفيوها، لازمنا autre chose اللي هي نديرو une autre condition اللي باش تمشينا ال reset تاعنا. Donc نسيو ال programme تاعنا باش تفهمو la différence بيناتهم. هنايا بوبين نديرو reset. M2 par exemple، نسميوه M2. هنايا نشوف واش راح ندير، نعاود نشارجي ال programme ديالي en ligne. هنايا كيما راكم تشوفو راهي set. Une fois تحب دير reset هكذا déjà c'est bon. نعاودو نرجعوها à zéro، هذيك reset. هنايا هذه تخدم غير ب impulsion، لو كان هذه نرجعها impulsion نعطيها تكون set par exemple هنايا هكذا. هكذا c'est bon، راح تبقى sept programme complet. Une fois هذه M2 تاكتيفا باش تولي reset هكذا. Mais كيما شفنا في la bobine normale، حتى la condition تاعك تكون active باش تاكتيفا la bobine. لو كان تنحي l'activation، تنحي تروح لك l'excitation تاع la bobine. Mais كاين حاجه اللي نسميوها le maintien. دوك نشوفو هنايا، نديرو exemple. هنايا كيما رانا نشوفو هكذا ولات sept. Même نحيو هنايا نرجعوها à zéro، هنايا تبقى لنا active، mais ما عندناش باش نديزاكتيفيوها. تما لازم نزيدو condition واحده اخرى نديزاكتيفيو بها، نفتحو ال circuit هنايا. C'est simple، نزيدو غير M2 mais نديروه contact NC. M2 contact NC. هنايا déjà راهي ميكسيتيا، ها ناكتيفيو M2 ديزيكسيتا. La même chose مع ال programme اللي فات. لو كان شفتوه هنايا activé، هنايا désactivé عادي، هنايا même هنايا c'est bon. هذه هي. دوك حنايا واش نديرو باش نفهمو bien كيفاش تخدم set و reset؟ لازم نشوفو exemple واحد اخر. هنايا فهمنا بلي كي تولي نتايا هكذا تدخلي la même chose مع ال programme الاخر، كي نديرو ال maintien ونديروها نقول لك oui كاينه، mais كاين autre chose. دوك نوريها لكم هنايا، نعطيكم exemple واحد اخر. هنايا نزيدو switch، نخدمو la même bobine. هنايا déjà نديرو deux exemples en parallèle باش تبان مليح الخدمة. نديرو M3، M4. نديرو bobine deux، غادي نسميوها bobine un. نروح نشوفو في ال programme تاعنا، نخلو le même programme. هنايا نزيدو نديرو هنايا switch، نديرو M2. Bobine un. نجو هنايا la même chose، عندنا نديرو M3، نديرو هنايا M4، نديرو بال set وال reset، set bobine deux. نزيدو نديرو هنايا، نديرو هكذا M4. ندير reset bobine deux. نزيدو هنايا نحطو switch تاعنا. يدير set لل bobine deux. كما رانا نشوفو هنايا ال programme تاعنا هذا، زدنا هنايا un switch، ما تكونش كاينه M2. كما راكم تشوفوا normalement la bobine تاعنا تمشي هنايا، la bobine تاعنا تمشي هنا، تمشي بهاد la condition، تمشي بهاد la condition. دوك نشوفوا la différence بيناتهم هنايا set و reset باش تفهموا très bien وشنو هي la différence بيناتهم. نديرو download، نشارجو ال programme تاعنا en ligne على ال CPU تاعنا. Par exemple هنايا شوف الساعة كانت تمشي normal، دوكا هكذا راهي، شوف تبع bien، كي تيكسيتا هادية راهي تمشي، mais une fois تروح تنحي يدك هذا. Mais هنايا par contre يخدم ب switch، يروح switch تروح هي ثاني، فهمتو؟ هنايا par exemple ما تحتاجش دير arrêt، هنايا ما تحتاجش دير arrêt، تجي M1 تمشي، يعني كيما كانت هنا l'auto-maintien ما راهش كامل يخدم. هذه هي هنايا l'auto-maintien تاعنا ما راهش كامل يخدم. Par contre كي نخدمو بال set و reset، set نحيو بعد نحيو هنايا مازالها set، كي نديرو reset يدير reset normal، ها نعاودو نحيوها يدير reset normal، نزيدو ب switch ثانيك تلقاه يدير لك set، عاود تنحيه يدير لك reset. هنا واش تفهم؟ تفهم بلي set تيكزيكيتي لك كامل ال programme، mais كي دير la bobine normale هنايا ما تخدملكش exacte، تخدم لك une fois la condition تاعك تكون correcte. Une fois par exemple يصرى لك un problème ولا تحب bouton poussoir ولا un flotteur ولا commutateur تعاود ترجع ال zéro ما يبقاش ميكسيتي. دوك نشوفو exacte بال programme تاعنا كيفاش راح تمشي. نديرو un programme خفيف اللي هو هنايا عندنا un réservoir، عندنا niveau bas، عندنا niveau haut، عندنا un commutateur auto، وعندنا la sortie تاعنا اللي هي تكون la pompe. La pompe وين وقتاش démarrer؟ كي يكون niveau haut démarrer، mais ما تحبش حتى يوصل niveau bas. هنايا لو كان ما تخدمش par exemple بال set وال reset démarrer لك هادي، mais une fois يروح niveau haut تحبس la pompe. Mais حنايا رانا حابينها حتى يوصل الماء niveau bas باش تحبس la pompe. دوك نشوفو exemple كيفاش راح يمشي لنا هنايا. نديكونيكتيو، نروح نسميوهم كيما شفناهم في la photo. واش عندنا؟ عندنا auto اللي هي 0.0، هنايا 0.0 سموها auto. هنايا عندنا 0.1 اللي هو niveau haut، niveau haut 0.2 niveau bas، عندنا la pompe ديالنا. هو Q 0.0. نشوفو هنايا exemple réel في ال programme تاعنا. هنايا راه parce que راني شوف هنايا كي سوبريمينا les variables تاعنا جات erreur. Voilà نسوبريمي les réseaux. ونخدمو هنايا بال set وال reset bien sûr. Voilà، هنا تكون niveau haut، تكون auto، après من موراها يكون عندنا niveau haut، ما تكونش niveau bas. واش يصرا؟ درنا set la pompe تاعنا، ما تبقى تمشي la pompe حتى ال niveau bas هو اللي يدير reset la pompe تاعنا. حنا نشوفو هنا l'explication مع la photo تاعنا، نشارجيو programme ودوك نشوفو la différence ما بين programme هذا و programme deuxième. So set reset، c'est bon، c'est bon، compiler. نجو هنايا شوفو ما كاش erreur، charger programme تاعك، démarrer la simulation، ندخلو en ligne. دوك par exemple نشوفو هنايا كيما رانا نشوفو هنايا، قلنا تكون عندنا يكون mode auto، نديروه mode auto égal un. هنايا يكون niveau haut وما يكونش niveau bas، يعني الماء ما يكونش هابط، الماء يكون ال citerne تاعنا تكون معمرة. ديمارينا la pompe هنايا راهو الماء يهبط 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 يهبط، يروح niveau haut يولي zéro، ما يوليش un. شوف هنايا ولا zéro، alors la pompe تبقى مازال تمشي، تبقى تمشي تمشي تمشي، كي نلحقو ال niveau bas نحبسو la pompe تاعنا. ها une fois لحقنا ال niveau bas تحبس la pompe تاعنا كيما رانا نشوفو هنايا، حبست la pompe تاعنا. وقتاش تعاود démarrer؟ مادامها راهي اوتوماتيك حتى تلحق niveau haut. Une fois تلحق le niveau haut démarrer la pompe تاعنا، la même chose هنايا. هكذا ال cycle يقعد يتعاود مادامها راهي en mode automatique. مازالها تمشي la pompe. Une fois niveau bas هنايا، هذه هي l'avantage تاع set و reset. نتايا تتحكم في la sortie تاعك ولا تتحكم في ال programme تاعك كيما تحب انت، ماشي كيما يحب هو. وهنايا كي وصلنا هنايا ان شاء الله نكونوا فدناكم، وان شاء الله تكونوا فهمتوا petits exercices. Après من هذو les autres vidéos راح نافونسيو شويه في la programmation، راح نزيدو les timers، les compteurs، نشوفو les HMI et tout. بالقلب بالقلب ان شاء الله راكم رايحين تستفادوا معنا. ماذا بينا مادام وصلت هنايا la fin تاع الفيديو دير abonner، دير commentaire واش ما فهمتش، ان شاء الله نقدروا نفيدوكم. والسلام عليكم.